اهلا البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. واليوم ان شاء الله فيديو جديد وروتين جديد. ها انتم راه جيت عند البطة نشوفها واش خرجت الفليلسات. المهم نطلع عليها ونشوف شنو، واخا هي راه تتخاف مني. شوفوا شنو راه بان ليا، ما عرفتش واش تبان لكم ولا لا، واحد البطة صغيرة راه هي بين رجليها، وواحدة اخرى راه هي مهرسه. نشوف واش، ولكن باقي البيض كثير، ما عرفتش واش خاسر ولا لا. المهم هذه راه اول تجربه ديالي ديال البيض، تنحطو هكا. اول تجربه ديالي تندير تنحط الدجاج يقرق. عرفتوا دابا شنو بان ليا؟ بحال البيض خاسر ليها. شفت ملموم عليه الدبان وملموم عليه النمل. ما كانش عليا نخليها هنايا، كان عليا نهز ليها البيض ونديها ندخلها ليها حدا الدجاج وندير ليها الصندوق، ولكن ان شاء الله المرة الجاية. باقا البطة الاخرى اللي مع الذكر حتى هي غادي تكون تتبيض في شي بلاصة مع عازلها لهيها. هذه كاول تجربه وصافي. بان ليا واحد البيضة راه مشقوقه، نشوفها نعاونها. شفتو كي ملموم عليها الدبان؟ شفتو؟ ما عرفتش انا واش تيبان لكم ولا لا. المهم انا مع الشعرة ما تيبان ليا والو، حاولت نجبد الصورة. ها انتم البيض كله ملموم عليه الدبان، يعني البيض خاسر، يعني هذاك الفلوس هو اللي خرج. وتيبان ليا الفلوس خارج شي نهار ولا يومين هادي باش خرج. انا نحاول نجيب شي قصبه ونقلب ليها البيض. ها انت مرة جبت هاد القصبة هكا هي ما بغيت ناديك اخيتي ما والو، بغيت نقلب غير البيض. شوف بتنقبني. راه الفلوس ديالها. شتي هاد البيضة كيفاش دارت؟ هادي خاسرة، هاد البيضة خاسرة. ها هي تبان لكم ولا لا؟ هادي بتخرج هذا، نشوفو هذا ميت. شوفوا مسكين، شتو ما قدرش يخرج. الله هادي خاسرة. هاد سميتو زكايا ودي زكاي. انا شكيت ملي بان ليا هكا الدبان ملموم، نشوفوا الا هكا كنت غنعاونها نحاول هكا الا بانت ليا شي بيضة مفقوسه بحال هادي، شوفها تيبان فيها الفلوس. لا خاسر، باش ما تبقاش جالسة هي هكا، هادي بيضة خاسرة. هادشي كله خاسر صافي. شتو كلشي هادشي خاسر. كلشي خاسر، يعني هذاك الفلوس هو اللي هذيك البطة الصغيرة هي اللي نجات بوحده. هادشي كلشي خاسر. شو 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 شحال ديال الدبان. شوف خصنا هادشي نحيدو من هنايا حيت حدا الدار هاد الدبان كلشي غادي يقجقج عليا حدا الباب. عرفتي شحال من بيضة؟ راه واحد، خصنا نحسبهم، ها واحد، ها جوج، 3، 4، 5، 6، 7، 8، 8 البيضات اللي خسروا. الفليليس ما عاد فين مشى، خاف مني والله ما عاد فين مشى فلوسها، ناري ليكم مشى هرب. المهم انا نقلب عليه ونعاود نرجع لكم البنات. شوفوا على حال هادشي كلشي خصو يحيد صافي. هاني هنايا جيت حدا الشجرات الخوخ، ها هو راه بدا تبارك الله ها هو بدا تيطيب. عرفتوا واحد على دبان كاين ورا الدبان كتير، وتتبان ليا هاد الخوخه بحال مريضه. شتو كي دايرة، بحال بتبدا تتمرض ولا ما عرفتش، حيت هادشي حنا ما تنداويوش الصراحه، تنخليو زعما هادشي يكون هكا طبيعي. ها هو تبارك الله راه بدا الخوخ، ها واحد 10 ايام ويبدا تيطيب. شوفوا شوفوا شحال ديال الدبان، ما عرفتش منين جا الدبان. بعدا الدبانه كاينه هاد اليامات. ناري على هاد الشجرة كي دايره، خصها تداوى. ناري ناري، شوف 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 شوف، عمرني شفت هاد الشيء. واحد تيبان لكم، يا ربي السلامه. عرفتوا هذاك الدبان الخضر؟ خلعني انا الدبان. شوفوها، شوفوا كي مريض هاد الشيء. خص دابا هادشي كلشي يتداوى ضروري، غادي يكون شي دواء. واخا تمرات هكا الشجرة ضروري ما يكون ليها شي دواء. كلها حشرات. شوفوا شوفوا الدبان كي داير، يا ربي السلامه، منين جا هادشي؟ شوفوا الدبان قداياش، ما عرفتش انا اش تيبان لكم ولا لا، كثير هادشي بزاف. ها هو راه بداتي شي واحد الفراشة تبان لكم، هاي واحد الفراشة فين واقفه. ها هو راه بدا تيحمر، ها نتوما. ولكن الشجرة ما الشجرة تيبان ليا فيها واحد الحشرات صغار، ما عرفتش ديالاش. شوفوا الدبان، عرفتوا جيتو مباشرة تشوفوا هادشي. عرفتي راه الدبان كتير بزاف. انا راه الشجرة شحال هادي ما وصلت حداها، واخا راه هي راه حدا الدار ولكن ما تنجيش حداها. المهم غادي نشوف، نسول ونشوف غنلقاو شي حل لهادشي ان شاء الله ضروري. فاش جا داك العجاجه طاح شوية ديال الخوخ، وتا دابا راه تيطيح، ضروري ما تيطيح. واخا دابا ما كاين لا عجاج لا والو، ضروري الشجرة مسكينه ما دايرين ليها هاد العواد، موقفين ليها هاد العواد هنايا، واحد العود تماك، ثاني واحد العود تماك، واحد العود لهيها. هكا فاش التمر مسكينه تتقال. وهذاك الغصن راه هو كان هذاك العام تهرس وجبرناه وتجبر الحمد لله، ما وقع ليه باقي والو. ايوا خليتكم هاد الساعة على خير، تنعاود تاني نشوف اشنو بغيت ندير معكم العشيه. صباح الخير البنات، كي صبحتوا؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ هادي راه تتمة ديال الفيديو ديال البارح، عاد كتاب اليوم نكملوا لكم هاد الصباح باش نختم لكم الفيديو. المهم هاد جوج بطات، البط والبطه، راه حطاهم هنايا، عزلاهم في هاد البلاصة حيت فيها ال grillage ومع ليها تيوسخوه لينا، صافي جبناهم عزلناهم هنايا. ومع ديك البطة الاخرى كانت كاركا لهيها، بقات بوحده تماك هي. المهم راه خرجات هي واحد، ما بقاش الاخرين، صافي البيض الاخر كله لقيتو خاسر، ما كلشي لقيتو، كله لقيتو خضر وخاسر. ها هي دابا راه تمشي تغوت هنايا حدا البلاصة ال grillage، حدا البلاصة فين كاينين، راه هي وهذاك سميتو وحيد. اول مرة تتخرج لي، المهم اقل عدد كانوا تيخرجوا لي 5. اول مرة شي وحده تنحط لها البيض وتتخرج ليا هي واحد. المهم باش نقرب بزاف، حيت الا قربت لها راه غادي تهرب. راه غادي مسكين في جنابه. قلت عليهم البارح، قلت لهم هذا مسكين بوحدو ما عنده لا خو لا والو، سميتو وحيد. غنمشي نقاد لها واحد شوية ديال النخاله باش هكا نعطيها تاكل. المهم اليوم صباح الجو زوين، وراه باينة النهار مشحار تاني، ولكن هكا على الصباح تيكون الجو زوين. قلت بغيت ندخلها، خفت لا تمشي تجي لهنايا وتلاح مع عامر بالماء. هاد الايامات كان الصهد وعمرناه هكا باش يستغلوه الوليدات وصافي، عمرناه بالماء وخفت دابا تمشي تجي تلاح فيه هي تمشي تلاح ويتبعها وليدها باقي صغير، ما عرفتش انايا واش يعرفوا يعوموا. من من الدقة والحين ولا تيتعلموا بشوية بشويه. المهم غادي نحاول ندير واحد اليومين ولا 3 ايام وندخلها. شوف تبارك الله التفاح راه بدا تيبان، هانتوما راه بدا تيخرج، واخا راه باقي مخرج النواره، ها هي راه باقي مخرج النواره، ولكن راه بدا تيتمر، زعما بدا هكا تتبان الشكل تاع التفاح. ها انتوما دابا كاع الشجر اللي تعطي الفروي راه بدا تيبان. بالنسبة للخوخه اللي وريتكم البارح، راه عرفتوا في الليل شديناها، درنا التيور، رشيناها مزيان، غسلناها من الجوايه كلهم هكا لعل وعسى يحيد منها داك الشيء اللي فيها. هانتوما راه بداتي، راه هذا عطية واحد الايامات وغادي يبدا غادي زعما هكا غادي يبدا تيحمر، يبدا تيطيب. المهم رشيناها مزيان البارح في الليل، حيت دابا الشجرة ما خصكش ترشي لها الورقة فاش الشمس تكون، يلاه الشمس هكا تكون باينة تتحرق. هذاك الشيء علاش واليوم دابا شوية، هانتوما دابا شي باس ما كاين، خصها دابا يوميا تبدا تطرش هكا بالليل ولا نهار ونهار لا شي باس ما كاين. عرفتي البحر كي كانت البحر، عرفتي راه بزاف كثير هذاك الشيء اللي كان فيها. المهم بالنسبة سولت على الدواء واش الدواء، قال لك من الافضل هو تيداوى، ولكن دابا ملي خرجت الفاكهة هكا، فاش تخرج الفاكهة هكا وتداويها صافي ما تتبقاش طبيعية. بحال دابا هادي نهار تمر ان شاء الله هكا وتولي صالحه الماكلة، قطعي وشلليها وكوليها، ماشي بحال الا كان فيها الدواء. الا كان فيها الدواء هاد القشرة صافي ما تتبقاش صالحه الماكلة. داكشي تنحاولوا واخا هكا تيتضرب بحال هكا. دابا هادي كو كانت، شوفوا اش تيبان لكم تضببات. دابا هادي كو كانت هاد الشجرة مداويه ما يوقع ليهاش هكا، ما تضربش، بتلقايها. نصفي لكم هي نوضح الصورة، شفتوا بحال هكا ما تضربش، ما يوقع ليها حتى شي حاجة. ولكن مني ما تنداويوش تيوقع ليه، المهم تيكون متعرض لاي حاجة، لاي حشرة، لاي حاجة. عقلتوا ديك الشجرة اللي كانت هنايا داك العام، هذيك الخوخه اللي كانت هنايا صافي راه تحيدات يبسات. وبالنسبة هذا اللي نايض هنايا، هذا راه نوار الشمس، غنشاركو معكم ان شاء الله فاش يطلع، فاش طلع هكا وتخرج هذيك النواره غادي نشاركها معكم. كاين هنايا جوج، وكاينه هنايا عاوتاني جوج ها هما. وفي هذاك في هذيك النخلة ثاني، لا في هذيك النخلة كاينه هي وحيده راه هي. هانتوما الدبانه صباح على الصباح، راه عرفتوا راه الدبان كاين كثير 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 كثير، ما عرفتش انا اش اللي داير الدبان. راه اللي قلت ليه الدبان تيقول لي راه حتى عندنا كاين الدبان. هاد الخوخه دايرة الضال، شو سبحان الله العظيم. هاي راه بدا الدبان صبح عليها، ولكن ماشي بحال البارح. البارح راه كان كثير بزاف. واش باقي بيجي انا ما فهمتش منين جاي هاد الدبان. بغيت نحاول نصوروا لكم هكا باش اللي كانت عندها، باش هكا اللي كانت عندها شي فكرة تنصحني. ها هو هاديك البلاصة حيت مضلة جا الشمس. ها هو تيبان لكم البنات. الصراحة ما عرفتش انايا، ما عمرني شت هاد الكمية ديال هاد الكمية هكا ديال هاد الدبان هكا. وتنقول انايا الدار مالها عندي تنحلو الباب، عرفت راه ما تنعرفش منين دخل ليا، واش تيكون لاصق لينا في حوايجنا ولا ما عرفتش. ها نتوما شوفوا هنايا شحال، وهاد الشيء راه زعما قلت لكم راه شيطها بالليل، ولكن لا اله الا الله. خصني نشوف شي حاجة ديال الدبان، شي حاجة اللي تتقضي على شي حاجة هكا اللي تقضي على الدبان. شفتوا شوفوا المشاش فين جالسين ليا فوق الطبلة. اييه الله يعطيكم الصحة، جاو للشميشه. لوسي صباح الخير، صباح الخير لوسي، كي صبحتي؟ لاباس؟ ها ايش بابا كي بتهربي مني؟ فين بتهربي مني؟ ها توم الداس راه تيبان دريويش، ولكن هو راه فعايل وفعايل. شفت بتلعب مع خوها، هذا راه خوها، هذا راه خوها الكبير.